لسه بس لسه بتتاكل؟ لا بدها تجمد، بدها تبرد شوي بنفوتها على البراد عبين ما يخلصوا الفعالية بتبرد ان شاء الله. لسه بلشت تطلع ريحتها طبعا ريحه قوية. هاي الخبيصه معمولة من مي الخروب مع نشا، مع نشا ولا سكر ولا شيء مدخلها. كمان تفكير سادة. ايه هي انا ماشي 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 بسرعة بسرعة. ما خبروناش كنا عملنا لكم سيسي كمان، مرتي جاي نعمل لكم سيسي. خلتو قيمي من قدامي، خلتو قيمي من قدامي حبيبتي. ايوه بديش اصمتكم خلتو، ديروا بالكم. الصبايا عم بيساعدوا. لا عم بقول الصبايا عم بيساعدوا.